l'exercice double exercice 2. Donc, le tétraoroside culant est composé de mannose, galactose, glycose et fructose. Avec la liqueur de Feeling, il donne un précipité rouge brique, petit B sur une mole de culant, une alpha-glycosidase légère, une mole de glycose et une mole de trioloside T. Petit c, T est soumis à une oxydation par l'iode en milieu alcalin, suivi d'une hydrolyse dans un produit acide. Petit d, T est traité à la phénylhydrazine à chaud puis soumis à une hydrolyse. On identifie un glycosazone. Petit e, sur une autre mole culant, l'action successive d'une alpha-glycosidase puis d'une bêta-galactosidase libère respectivement une mole de glycose et une mole de galactose. Petit f, culant est soumis à une perméthylation suivie d'hydrolyse acide, on obtient les dérivés méthylés suivants. 2, 3, 4, 6 tétraométhylglycose, 2, 3, 4 triomethylgalactose, 2, 3, 6 triomethylmannose, 1, 3, 6 triomethylfructose. La question proposait une structure de tétraoroside culant qui tient compte de l'ensemble des résultats précédents. Alors, أول résultat عندنا وقلنا بعدا c'est un tétraoroside. C'est un tétraoroside فيه 4 ديال لي اوز سميتو كيلون سمينا كيلون دونك اللي هما المانوز galactose glycose fructose الا حاولنا نعطيهم A B C D واللي هما مانوز galactose glycose fructose حنا ما عارفينش لا بوزيسيون ديال كل واحد واش مانوز هو A ولا B ولا C ولا D ولا ما عارفينش. Alors petit h كتقول لنا avec la liqueur de Feeling يلا بدينا دابا لي دو زيكزارسيس الواحد و4 خدمناهم قبيله فاش ما جيتوش مع 7 ودابا هادو تنخدمو في ليكزارسيس لي دو زيكزارسيس اللي بقاو لنا دابا باش نكملو لابوشين ستركتور. يلا بدينا. Petit A, avec la liqueur de Feeling, il donne un précipité rouge brique. Donc avec la liqueur de Feeling, qui a un précipité rouge brique, donc la réaction est positive. La réaction ديالنا راها positive. Donc qu'est-ce que nous connaissons? ملي كتكون لا ليكور دو فيلينغ لا رياكسيون ديال لا ليكور دو فيلينغ بوزيتيف دونك راه عنده واحد لا فونكسيون هذاك لو اوز الاخراني مثلا الا حطينا في البوزيسيون تي هذاك لو اوز الاخراني شي واحد في هادو عنده هذيك لا فونكسيون كاربونيل ليبر. الا كان سي دي ايغال فريكتوز غتكون عنده لا فونكسيون كاربونيل ديالو سي 2 ليبر بالنسبه للفريكتوز. الا كان مانوز غليكوز غلاكتوز علاش هادو جمعناهم بثلاثه وقلنا سي 1 ليبر حيت هادو سون دي الدوز دونك سي 1 فونكسيون كاربونيل كتكون في الكربون الاول دونك الكربون الاول غيكون ليبر. اول حاجه عرفناها. بي petit b sur une mole de Q une alpha glycosidase libère une mole de glycose et une mole de triolosine. دونك عندنا واحد الانزيم اللي هي alpha glycosidase اللي بغات لينا glycose et une mole de triolosine. les enzymes qui libéraient لينا ديما الاوز اللي يكون في البروميير بوزيسيون la première position. Donc le glycose libère le glycose. L'alpha glycosidase libère une mole de glycose, donc le glycose هو اللي غيكون في البوزيسيون الاولى. ها هو الجليكوز بلس ان تريولوزيد اللي سمينا هادو كاملين هاد بي و سي و تي هما تي سميناهم تي. الوغ نمشيو للبوتي سي. تي اي سومي هاد التي اللي بقاو بي و سي و تي اللي بقات لينا اللي هما الكالاكتوز والمانوز والفريكتوز. خصنا نمشيو نعرفو الترتيب ديالهم. قالك هاد لو تي soumis à une oxydation par l'iode en milieu alcalin suivi d'une hydrolyse dans un produit acide. علاش نعرفوا على هاد القضيه ديال اليود في ميليو الكالين باش كتعطينا ان برودوي اسيد هي اللي كنا شفناها في الكور. نرجعوا ليه دابا شفناها هنا
هنا l'oxydation par les halogènes. قلنا في البروم الا كان عندنا البروم ولا اليود، هنا عندنا لا رياكسيون في اليود او ميليو الكالين، ها هي نفس لي كونديسيون ميليو الكالين دون ان برودوي اسيد، ها هي كتعطينا اون اوبتين دي زاسيد الدونيك. دونك اوتوماتيكمون اشنو غادي نعرفوا ان اخر واحد سي ان الدوز، لو اوز الاخراني سي ان الدوز حيت هي خاصه جوست بلي الدوز. دونك غادي نرجعوا للتمرين تمرين. دونك كنعرفوا ان هاد دي هذا سي ان الدوز. دونك يا اما دونك سي ان الدوز، دونك دي ديفيرون دو فريكتوز، دونك ماشي سيتوز، سي ان الدوز. دونك اللي بقاو لينا بقى لنا الكالاكتوز والمانوز، يا اما دي يكون كالاكتوز ولا يكون مانوز. هادشي اللي بقى لنا. غنمشيو للبوتي دي. دي هاد لو تي هذا اللي فيه البي والسي والدي، هاد دي عرفناها، هاد دي قلنا يا اما تكون كالاكتوز ولا مانوز. الوغ غنمشيو هاد لو تي هذا traité à la phénylhydrazine à chaud, traité مع الphénylhydrazine à chaud, puis soumis à une hydrolyse, on identifie un glycosazone. Glycosazone, هذه هضرنا على هاد لا رياكسيون، نعاود نرجعو ليها دابا. لا رياكسيون ديال جليكوزازون هي هادي، كتعطينا ان glycosazone. شنو قلنا هنا؟ tous les sucres épimérants 2, ils vont avoir le même osazone. Donc le glycosazone, ملي تسمع ديما glycosazone يا اما يعطيه لك الجليكوز ولا يعطيه لك المانوز ولا الفريكتوز. دونك نرجعو هنا نعاودو نقراو السؤال. T, le T est traité à la phénylhydrazine à chaud, puis soumis à une hydrolyse, on identifie un glycosazone. Donc, il y a mannose, قلنا يا إما مانوز، هاد لو تي جليكوزازون يا إما كيعطيه لينا مانوز ولا الجليكوز ولا الفريكتوز. حنا قلنا أن هاد دي مي سي با ان فريكتوز، كتعطاكي للأخرين، دونك دي سي با ان فريكتوز قلنا هنا، دونك غنإليمينيوه. والجليكوز هو راه عطاهاش ولينا تليبيغا في الأول، ما داخلش في هاد دي، ما داخل، حيدناه. دونك شكون اللي بقى لينا؟ بقى لنا مانوز. دونك في آخر بوزيسيون لو دي غادي ياخدو المانوز كيما هنا، هذا هو لو دي خدا المانوز. جليكوز كنا عارفين. دونك دابا بقات لينا شكون اللي غياخد ا، شكون اللي غياخد بي، وشكون اللي غياخد سي. باش نكمل. Sur une autre molécule, l'action successive d'une alpha-glycosidase puis d'une bêta-galactosidase libère respectivement une mole de glucose et une mole de galactose. دونك يكون عندنا الجليكوز هو الاول، عاد تابعوني شحال الجلاكتوز. الجليكوز حنا بقينا عرفنا هو الاول اللي تليبيرا، دونك تابعوني شحال غادي يكون جلاكتوز. دونك اللي من بعدو بقى هو الفريكتوز. باش نشوفو دابا فين شكون لي كاربون اللي دايرين ليا لا ليزون اوزيديك، شنو غادي نمشي نشوف هاد المره؟ غادي نمشي نشوف بيرميتيلاسيون. دونك هي اخر البيتي اف qui est lent et soumis à une perméthylation suivie d'hydrolyse acide, on obtient les dérivés méthylés suivants. نبداو بالجليكوز. الجليكوز عنده groupement méthyle في الكربون نيميرو 2 و 3 و 4 و 6. دونك شكون اللي بقاو عنده ليبر؟ بقى عنده الكربون نيميرو 1 ليبر والكربون نيميرو 5. حنا الجليكوز كنعرفوا انه بالنسبه للكربون نيميرو 5 تيدير لينا طون اوكسيديك. دونك اللي بقى عنده ليبر هو الكربون نيميرو 1، دونك هو اللي غنحطو هنا. واصلا كون ما عرفناش هاد القضيه ديال البيرميتيلاسيون كنا غنمشيو للجليكوز نحطو ليه كربون نيميرو 1. علاش؟ ديما لو اوز اللي كيكون على اليسار اللي تنبداو به هو الاول، ديما الا كان الدوز كنحطو ليه الكربون نيميرو 1، والا كان سيتوز كنحطو ليه الكربون نيميرو 2. كنحطو له كربون فونكسيونيل. الحمد لله كنحطو لو كربون فونكسيونيل، نحطو ليه ان هنا واحد. هاد الفا هادي عطاها لينا لونزيم اللي ديجا تريتيناه قبل، اللي هو الالفا غليكوزيداز، هو اللي عطانا هاد النومونكلاتور الفا. وبيتا عطاه لينا الانزيم بيتا غلاكتوزيداز. دابا نمشيو نكملو. بالنسبه للغلاكتوز نشوفو باش غادي يدير ليزون هنا وهنا. دونك حنا اش تبان لينا هنا 6، ولكن غنمشيو نشوفو نقلبو عليها. دونك الا مشينا للغلاكتوز شنو عنده؟
عنده 2 و 3 البوزيسيون ديال الكربون نيميرو 2 الكربون نيميرو 3 والكربون نيميرو 4 عنده فيهم ميثيل. دونك شكون اللي بقى ليبر؟ دونك شكون اللي ما كاينش فيهم تماك؟ الكاركتوز ما كاينش الواحد والخمسة والستة. الخمسة كاين في البون اوكسيديك على الانتيريور، دونك الواحد والستة. الكاركتوز ان سيكر، دونك هو إلا اعتبرنا مثلا لو كاركتوز درنا واحد الحاجز هنا، اعتبرنا أن الكاركتوز هو الأولى، دونك هنا خصو يدير لينا باغ لو كاربون نيميرو 1. ديما لو أوز ديما يكون عندنا جوج ديال لي أوز واحد والأوز من وراه هو الثاني، اللي من بعدو هو الثاني. هذاك لو أوز الأولاني ضروري غيكون مليي مع الأوز الثاني بالكربون نيميرو. الكاركتوز يفهم الفريكتوز بالكربون نيميرو 1. دونك هنا غيكون عندي نيميرو 1، دونك اللي شاط ليا هو شاط ليا الكربون نيميرو 6، هو اللي غادي نحطو هنا من الجهه ديال الجليكوز، هو هذا. الوغ نمشيو دابا للمانوز. بالنسبه للمانوز عندي 2 3 و 6 كربون 2 و 3 والكربون 6 عامرين سون اونغاجي فيهم واحد الجروبمون ميتيل. الوغ اللي بقى عندي ليبر هو ال1 وال4 وال6، ال1 وال4 وال5. 5 كنعرفو ديما راه اونغاجي في البون اوكسيديك، دونك بقى عندي لو 1 اي لو 4. بقى عندي بالنسبه للمانوز، وي نمشيو حنا للمانوز هنا. بقى عندي لو 1 و لو 4 و لو 5. لو 5 كاين في البون اوكسيديك، دونك بقى عندي لو 1 و لو 4. اول حاجه قلنا في البيتي ا، قلنا ان افيك لا ليكور دو فيلينغ il donne un précipité rouge brique. دونك المانوز بما انه الدوز، دونك الكربون فونكسيونيل ديالو هو الكربون نيميرو 1، دونك الكربون نيميرو 1 ديالو ليبر ما غيديرش ليا ليزون، دونك بقات ليا 4 هي اللي غيدير بها بهاد الكوطي هذا ليزون. حيت قلنا ديجا ان اللي كاين في البوزيسيون دي كيكون عنده سي ان ليبر بالنسبه، حيت عندنا هو حيت غياجا لينا مع ليكورد فيلينغ. نمشيو للفريكتوز. بالنسبه لهاد الفريكتوز هذا باش نحدو هنا جوج وهنا 4، هما هنا باينين ولكن نحدوهم. بالنسبه للفريكتوز عندنا فين كاين ميثيل، الكربون نيميرو 1 والكربون نيميرو 3 والكربون نيميرو 6، في ال 1 و 3 و 6. دونك شكون اللي بقى ليا ليبر؟ بقات ليا جوج وال 4 و 5. 5 في الفريكتوز حتى هي في البون اوكسيديك، دونك بقات ليا جوج وال 4. شنو قلنا؟ قلنا مثلا نديرو هنا واحد الحاجز، نعتبرو فريكتوز هو الاولاني غيدير لينا ليزون مع هاد المانوز هذا هو الاوز الثاني، دونك غيتليا بالكربون اللي فيه الفونكسيون اللي فيه الجروبمون فونكسيونيل. وبما ان الفريكتوز ان سيتوز، دونك الجروبمون فونكسيونيل ديالو كاين في الكربون نيميرو 2، دونك من هاد الجهه غيكون عندنا كربون نيميرو 2، واللي غيشاط لينا هو الرابع، هو اللي غنحطو من هاد الجهه رقم 4. هكذا غنكونوا لقينا هاد كيلون هادي مناش كتكون. جيسبر يكون هادشي باين. دابا نمشيو للتسميه. في التسميه في لو نون اشنو غادي نعطيوه؟ في لو نون غادي نبداو، قلنا كنبداو من هذا اللي كاين في اليسار، هذا تنمشيو لليمين. دونك غادي نعطيو في التسميه زين الفا. غادي نسميوه الفا غليكو بيرانوزيل 1 فيرغول، غتفتح واحد بارونتيز تحطو 1 فيرغول 6 بيتا دي غالاكتوبيرانوزيل، غتفتح حتى لي بارونتيز تحط 1 هاد 4 هادي ودير فريكتو فيرانوزيل، وي فريكتو فيرانوزيل، تفتح بارونتيز تحط 2 4 دي مانو بيرانوز دي مانو بيرانوز، في الاخر سالينا بلو سيفيكس اوز. جيسبر يكون هادشي باين. دابا غادي نمشيو للتمرين الاخر، تمرين 3.
عندكم دي كيسيون في هاد التمرين جوج. كاين دي كيسيون في التمرين جوج ولا نمشيو لنيشان التمرين ثلاثة؟ كتبوا لي عافاكم دغيا ما تخلونيش نتعطل. إلا ما كانتش كيسيون قولوا لي صافي دوز التمرين الآخر. Exercice 3. L'exercice 3, نقرا. Un dioloside est oxydé par le brome en milieu alcalin après hydrolyse et chromatographie. On identifie l'acide glyconique et un déaldohexose. Le dioloside est soumis à une perméthylation complète, puis complète suivie d'une hydrolyse. On obtient un ose méthylé en 2, 3, 6 et un ose méthylé en 2, 3, 4 et 6. Le dioloside de départ est hydrolysé par le bêta-galactosidase. Donnez le nom selon la nomenclature internationale de ce dioloside. De quel sucre s'agit-il? Alors, un dioloside كتكون من جوج ديال لي اوز غنعطيهم التسميه اكس اي ايكغيك بيناتهم لا ليزون اوزيديك. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هنا هي الاولى، قال لك اوكسيدي باغ لو بروم اون ميليو الكان. يلا شفناها، اوكسيدي باغ لو بروم في ميليو الكالين شنو تيعطينا؟ باغ لو بروم في ميليو الكالين كنعطينا ان اسيد الدونيك. دونك الاخر غيكون ان اسيد الدونيك وغيكون ان الدوز وغتكون لا فونكسيون ديالو ليبر. دونك هاد الاخراني هذا غيكون ان الدوز لا فونكسيون ديالو سي ان ليبر. من بعد قالك ابخي هيدروليز كروماتوغرافي اون ايدونتيفي لاسيد غليكونيك ان دي الدوكسوز. دونك باغ كروماتوغرافي خلاتنا نعرفوا ان كاين لاسيد غليكونيك ان دي الدوكسوز. دونك قالك لاسيد غليكونيك دونك سي الغليكوز هو اللي غيكون لنا في بوزيسيون ايكغيك في الاخرانيه، حيت قلنا ان لا رياكسيون باغ لو بروم كتعطينا ان اسيد الدونيك. الا كان الدوز كان اسيد الدونيك. دونك لو الدوز عندنا سميتو لو غليكوز، دونك هادشي علاش عطانا ان اسيد غليكونيك. دونك في الاخر غادي يلقاو ان غليكوز اللي غيكون عنده واحد لو ان ليبر سي ان ديالو كما قلنا هنا سي ان ليبر. الوغ من بعد قالك لو ديولوزيد سومي ا اون perméthylation complète suivie d'une hydrolyse, on obtient un ose méthylé en 2, 3 et 6, ose méthylé 2, 3, 4, 6, le dioloside de départ est hydrolysé par le bêta-galactosidase. Donc, nous avons par le bêta-galactosidase. Donc, nous savons que le bêta-galactosidase c'est un enzyme. Nous avons les enzymes, les enzymes qui ont le ose, le premier ose. Donc, le galactose هو اللي غيكون في position X كيف ما عندنا في التسميه لو غالاكتو. دونك الغالاكتوز كيف ما عندنا هنا لو غالاكتوز ولا غيكون في الاول هنا غليكوز. دابا باش نشوفوا هاد الليزون هادي باش كاينه شنو هما لي كاربون اللي داخلين غنمشيو للميثيلاسيون. عندنا واحد ميثيلي عنده الميثيل في 2 و3 و6. دونك اللي بقاو عنده ليبر هما الواحد و4 و5 بالنسبه للاوز الاولاني، بقاو عنده الواحد و4 و5. الخمسه غتكون عنده في البون اوكسيديك. دونك اش يبقى عنده؟ يبقى عنده الواحد و4 ليبر، 1 و4 ليبر ياك. الوغ قلنا ان الجليكوز ما نساوش هو انه خصنا نلقاو عنده الكربون الاول ليبر. غنمشيو للثاني. دونك هذا الاولاني قلنا عنده الواحد و4 ليبر. شو الثاني عنده فين كاين غروبمون ميثيل كاين في كربون 2 3 4 6. دونك بقاش عنده اللي ليبر الواحد و 5 اللي ما كتكون اللي هي في البون اوكسيديك. دونك يبقى عنده واحد ليبر. وحنا كنعرفوا ان الجليكوز
راه ضروري ما عنده واحد هذاك لو ان ديالو ليبر. الوغ دابا هنا شكون اللي غيقدر يدير لنا ليزون؟ دونك الجليكوز بقى عنده وحده ليبر، دونك ما يمكنش يكون، وماشي هو اللي كاين هنا. وكنعرفوا ان ديما لو اوز دي اون بروميي هو اللي تيدير لو اوز اون بروميي تيدير لنا ليزون باغ لو كربون نيميرو 1 الى عطينا الجلاكتوز. دونك الجلاكتوز بقات ليه غير وحده، دونك الجلاكتوز هو هذا، هو اللي دوينا عليه قلنا عنده تيتراميثيلاز تيتراميثيل. دونك دير لنا ليزون باغ كربون نيميرو 1. هنا بالنسبه للجليكوز واش غنحطوا 4 ولا 1؟ حنا قلنا قبل ان الالدوز التليفون تنشارجي بشارجور، شنو بغيت الشارجور ياك ستي معاك الباب. الوغ قلنا الجليكوز هو بقات عنده 1 و4. هنا واش نحطوا 1 ولا 4؟ حنا ديجا جاوبنا عليها قبل، قلنا ان السي ان ديالو ليبر. بالنسبه للجليكوز السي ان ديالو ليبر، دونك هي غتكون هنا، حيت علاش؟ حيت هي اللي غترياجي ليا مع لو بروم. دونك هاد البوزيسيون هادي غتبقى لنا نحطو فيها 4. الوغ غادي نسميوه هذا الانزيم ديالو كيبانش، دونك غنسميوه بيتا دي دي لا سيري دي. جينيرالمون حيت هما ملي ما كيدويش على لا سيري ديال لو اوز ديالك غتخدم بالدي، ديما تحطو الدي. دونك بيتا دي باردون بيتا دي galactopyranosile هادو اونتر بارونتيز 1,4 هاد 4 هادي دي glycopyranose. الوغ هادي هي التسميه. وقال لك واحد لا كيسيون، قال لك دو كيل سكر ساجيتيل. دونك هاد لو سكر هذا كيتسمى لو لاكتوز. هادشي اللي كنت قبيل، كنت في لي سيونس اللي قبل كنت كنقول ضروري خصكم تعرفوا مثلا هاد السكر لاكتوز مناش كيتكون، السكروز مناش كيتكون. هادي هي لا كيسيون اللي كتقدر تحط. اخر حاجه كيقول لك شنو هو هاد السكر هذا، شنو سميتو. الوغ عندك اللي مهمين السكروز، لاكتوز، مالتوز اي سيلولوز. ou bien كيتسمى ماشي سيلولوز، كيتسمى لو سيليبيوز، لو سيليبيوز. الوغ جيسبر يكون هادشي باين، ما كايناش شي كاسيون، كلشي واضح. واش كلشي واضح؟ هاني ماشي مشكل، كلشي واضح ياك؟ وي صافي جيسبر تكونوا مزيان. بالنسبه لديك لا سيري الثانيه اللي كنحطها عطاكم الصمادي، كنا حنا خدمنا لا فاس لا بروميير فاس، كنا خدمنا فيها الطابلو، خدمنا ديال لو بي اش اي ولا كورب دو تيتراج، وخدمنا ديك الكروماتوغرافي ايشونجوز ديا، وخدمنا ديك لا بوند ديال الالكتروفوريز اللي كانوا في لا سيري. بالنسبه للكوتي الاخرى ديال لا سيري كان فيها وقيلا لي شارج، تكالكيلي لو نومبر دي شارج جلوبال، وتحسب لو بي اش اي. هذاك ليكزارسيس ديال الشارج جلوبال تا هو خدمناه. دونك بقاو لنا جوج تمارين في هذيك لا سيري، غادي شويه نصححهم ونلوحهم لكم في داك لو كوب، شي تقريبا شي ساعه هكاك، ونصححهم ونلوحهم لكم في داك لو كوب. وبهذا كنكونوا كملنا هاد لي سيونس ديال اللي قلنا في البيوشيمي في سيمانه الحمد لله. بون كوراج اتوس يا توتش، الله يعاونكم الله ييسر. الا كانت عندكم شي كاسيون ولا شي حاجه طرحوها دابا، غادي نخرج من داك الكوب صافي. الله يعاونكم. يا ايوب ماشي مشكل، هانيه على الراس والعين. عندكم حتى كاسيون؟ الوغ سي بون، قلنا تقريبا شي نص ساعه غتنصح. وي
برك ما فهمتش هذيك في الاخر حدا جليكوز. شنو هي؟ الجليكوز اللي حدا درتي 4 اي 1 عندك مع 10 غادي تغياجي، علاش درنا في الاخر؟ غادي تسمح لي نشوف شكون اللي كيهضر. شكون اللي كيهضر؟ زينب مهندي. زينب. درنا 4 اي 1، علاش ديك في الاخر حدا الجليكوز؟ ورا دابا هادي راه جاوبت عليها قبيله، قلت لكم شكون اللي عنده شي كيس. انا معايا لا دخل دابا لاغي. يلا دخلتي دونك ما غاديش تفهمي علاش حطينا الواحد، ماشي مشكل نقول ان الجليكوز هو هذا، عنده لو ان بوزيسيون 1 ديالو بوزيسيون 4 كي سون نون ميتيلي، يبقى عنده ليبر. دونك يا اما هنا وهنا واش غنحطو واحد ولا ربعه. قلنا ان السي ان ليبر هو اللي غيرياجي ليا مع البروم، دونك هو اللي غيكون الاخر، غيكون في هاد الاكس ايكغيك غيكون هنا لو ان. دونك ميمكنش لنا الان نحطو هنا، دونك هو هذاك لو ان كاين هنا. لو سي فونكسيونيل ديالو ليبر باش يبقى عندنا ليبر. دونك هاد السي الاخر اللي غادي يشيط هو السي 4. دونك السي 4 غيكون ليي، علاش حطينا قلنا ان السي 1 راه هو كاين هنا ليبر، هادي اللي علاش حطينا داكور ميرسي. في النومونكلاتور. يعني ماشي مشكل في النومونكلاتور ما تندخلوهش، ما تحسبوش. لاحظتوا هنا راه ما دخلناش، دخلنا جوست هاد الواحد وهاد الربعه، واحد وربعه، ما تنحسبوش هذا. صافي، يلا الله داكور. يعاونكم. مازال عندك شي كيسيون اخرى؟ لا صافي شكرا. شوفوا كان لا سي بون ميرسي. كاين شي مشكل. يلا الله يعاونكم الله يسر.